السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا هذا السؤال هذا اللي هو montrer que racine de 2 n'appartient pas à Q. شنو هو Q؟ Q هو l'ensemble des rationnels. إذا كيفاش نقدروا نعبروا على هذا l'ensemble des rationnels؟ شنو هو؟ Q هو أي élément كيتكتب على هذا الشكل هذا P sur Q tel que هاد P هذا اللي الفوق appartient à Z et هاد Q هذا اللي لتحت appartient à un étoile. ان ايطوال باش ما نقسمش على زيرو حيتاش امبوسيبل. اذا هذا هو الشرط الاول اللي خصو يتحقق في ان اليمون اللي كيتكتب على شكل بي سور كيو باش يكون كينتمي لونسومبل لي راسيونيل. هذا الشرط الاول. نزيد الشرط الثاني اي خاص يكون عندك بي هاد بي اللي الفوق اي هاد كل اللي تحت سون بروميير اونتر او. مزيان، خاص يكون عندك بي اي كيو يكون بروميير اونتر او، يعني أوليين فيما بينهم. شنو هي أوليين فيما بينهم؟ يعني أنه إلا قلبتي على القاسم المشترك ما بين هاد بي وهاد كيو ما غادي تلقى حتى شي واحد من غير واحد. عقل عليها بحال هكا، ما غتلقى حتى شي قاسم مشترك ما بين بي و كيو من غير واحد، حتى شي واحد من غير واحد. مزيان، نعطيك دي زيكزامبل باش تفهموا أكثر. إذا إلا عطيتكم داك بي سور كيو هو موان 7 sur 3 وقلت لكم واش هاد ليليمون راسيونيل، غادي تقولوا واخا نشوفوا الشرط الاول هو الاولاني. ها عندنا في الفوق موان 7 اهو، وهاد موان 7 هذا الى ابارتيان ا زد. مزيان، وهاد الدينوميناتور هذا الى ابارتيان ان ايطوال. مزيان، اذا الشرط الاول غود تحقق. بقى لي الشرط الثاني نفيريفيه. غادي نشوف موان 7 و 3 واش كاين شي قاسم مشترك بيناتهم من غير واحد. غادي نقلب حتى غنعيا، غادي نلقى بلي راه غير واحد هو القاسم المشترك بيناتهم، واحد هو اللي كيقسمهم بجوج. اذا 7 موان 7 sur 3 موان 7 و 3 راهم بروميير اونتر او، والشرط الاول راه محقق. اذا موان 7 sur 3 est un rationnel. واخا مزيان. دابا الى عطيتكم ان اوتر اكزومبل، قلت لكم 3 sur 6، قلت لكم هذا واش ان راسيونيل. غادي تشوفوا الفوق غادي تقولوا لي بلي هذا ابارتيان زد، هذا ابارتيان ان ايطوال. الشرط الاول تحقق. ندوزو للشرط الثاني، واش كاين شي قاسم مشترك ما بين 3 و 6. غادي تفكروا غادي تقولوا راه كاين، نقدر نقسم الفوق على 3 والتحت نقسمو على 3. غادي ندير 3، ديك 3 اللي عندي الفوق نقسمها على 3، وهاد 6 اللي عندي لتحت نقسمها على 3. غادي تعطيني ان دومي. وغادي تقول لي مادام انه لقينا واحد القاسم مشترك بيناتهم يعني انه 3 sur 6 3 et 6 ils ne sont pas premiers entre eux. غادي نقول لك بلي راه هاد لو ريزونمون راه الي فو. علاش؟ هادي تقدروا تقولبوا فيها حيتاش هاد 3 sur 6 هي اصلا في الاصل راه ما هي الا ان دومي، راه غير شديناها بحال قلتي نفخناها وصافي ورجعناها 3 sur 6، ضربنا الفوق في 3 والتحت في 3. راه هي براسها ان دومي غير نفخناها شويه، الا بغيتو تفهموها هكاك عندهم. اذا ملي كيعطوك ان اليمون شدو سامبليفيه هو الاول، هادشي اللي بغيت نوصل لكم. سامبليفيه هو الاول، عاد باش تشوف هذيك لا فورم سامبليفيه هي اللي تشوف فيها واش تحققت فيها لا كونديسيون ولا لا. مزيان، اذا نساو داكشي اللي كنا درنا هنا. هذيك اللي غنشوفوا واش تحققت فيها لا كونديسيون ولا لا هي هذه، هو هذا ليليمون ان دومي. اذا عندي 1 الى بارتيان ا زد، عندي 2 الى بارتيان ان ايطوال. الشرط الاول تحقق. الا قلبت على القواسم على شي قاسم مشترك ما بين واحد وجوج من غير واحد ما علقاش، كاين غير ان، غير واحد هو اللي قاسم مشترك بيناتهم. اذا 1 et 2 ils sont premiers entre eux. الشرط الثاني تحقق والاولاني راه شفناه راه تحقق. اذا ان دومي est un rationnel. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. نرجعوا لا ديمونستراسيون ديالنا.
إذا باش نبينو بلي راه racine de 2 il n'appartient pas à Q. غادي يسهل علينا نبينو هاد القضية هادي par la méthode d'absurde. علاش؟ شناهي بعدا هاد لا ميثود d'absurde؟ لا ميثود d'absurde هي أنك داكشي اللي خاصك تمونطريه كتسوبوزي بلي راه لو كونترير ديالو صحيح، وبهداك الكونترير كتبقى غادي خدام وكتلقى واحد لابسورديتي، شي واحد لا كونتراديكسيون، شي حاجه اللي راه امبوسيبل، وملي كتلقاها كتقول بلي راه داكشي اللي سوبوزيتي في الاول اللي تبازيتي عليه راه غلط، واللي راه الكونترير ديالو اللي هو هذا راه صحيح. اذا غتكون بالتالي ديمونطريتي لداكشي اللي عطاك مزيان. حيت هما في الاصل ملي كيقولوا لك مونطري كو واحد القضيه واحد لا بروبوزيسيون، هادشي كيعني انه هاد لا بروبوزيسيون اصلا راها صحيحه. يعني نتا ملي غادي تشد لو كونترير ديالها اللي هو racine de 2 appartient à Q، هادي بسيف عليها راه غلطه، خديتي الكونترير ديال واحد الحاجه صحيحه يعني راها غلطه مزيان. اذا غادي نبداو في الديمونستراسيون ديالنا، غادي نقولوا بلي راه نقولوا supposons que racine de 2 appartient à Q، بلي racine de 2 هو ان راسيونيل مزيان. اذا عندي هادي ملي عندي racine de 2 هو واحد الراسيونيل، اذا هو ان اليمون، اذا racine de 2 سي ان اليمون، اذا نقدروا نكتبوا على هذا الشكل هذا نكتبها. اذا racine de 2 est égal p sur q. نعطيهم التعريف كامل ونقول لهم هاد بي شكون و q شكون وشنا هي لا كونديسيون الثانيه، نعطيهم لي دو كونديسيون telles que p appartient à z que q appartient à n étoile ياك، et la condition الثانيه et p et q sont premiers entre deux. مزيان. اذا انا شنو اللي كنت قلت لكم بلي راه خاصني نسوبوزي بالكونترير ونبقى غادي خدام ونلقى واحد لا كونتراديكسيون. اشنو هو داكشي اللي غنبقى غادي خدام به؟ هو هذا هادشي اللي عندي. اذا نخدم بهادشي. اشنو اللي غادي نعربز في هادشي ونخدم به باش نلقى واحد لا كونتراديكسيون؟ في نظركم شنو هي لوبيراسيون اللي غندير؟ انا كيبان لي بلي راه نشد هنا نرفع او كاري وهنا نرفع او كاري، هادشي يقدر يجيب لي شي ريزولطا مزيان. دونك انا او كاري غتولي عندي 2 égal à p au carré sur q au carré implique ندي هاد q au carré للجهة الأخرى غتولي عندي 2 q au carré est égal à p au carré. دونك p au carré est égal à 2 q au carré مزيان. عندي هاد اللعيبة اللي على اليمين 2 q au carré راها بيغ، إذا حتى هاد p au carré راها بيغ واخا. إذا implique بلي راه p au carré est pair مزيان. ملي بي او كاري بيغ اش كتعني؟ عندك واحد العدد زوجي، اذا راه نقدر نقسمو على جوج، يعني امبليك 2 ديفيز بي او كاري، ومادام انه 2 ديفيز بي او كاري يعني انه 2 ديفيز بي حتى هو. الا باش نعطيكم واحد لا ديمونستراسيون ديالها ولا نقنعكم بها، عندنا 2 ديفيز بي او كاري يعني أنا نقدر ندير بي او كاري سور 2، وغادي وهاد مادام أنه هاد بي او كاري إل أبارتيان أ زد، تعقلوا راه بي كينتمي لزد، إذا بي او كاري كينتمي لزد غادي يعطيني واحد الريزولطا. شديت نقسم على جوج واحد عطاني واحد الريزولطا مثلا شي با إكس بالسيف عليه تا هو غادي ينتمي لزد واخا. إذا ما علينا هاد بي او كاري سور 2 راه ما هي إلا بي فوا بي سور 2 اللي هي بي فوا بي سور 2، يعني أنه هاد 2 راه كيديفيزي حتى بي مزيان. إذا نتمنى نكون قنعتكم بهاد القضية هادي بهاد الباساج. مادام أنه 2 ديفيز بي دونك هاد بي هذا نقدرو نكتبوه على الشكل التالي امبليك بي سور 2 est égal à P' tel que P'
appartient à Z حينتاش بي هذا كينتمي ل Z شديتو قسمتو على جوج غادي يعطيني واحد الحاجة اللي حتى هي بالسيف على كتنتمي ل Z. مزيان إذا وصلت لهاد القضية. نعاود عاوتاني نخدم بهادي اللي كنت بديت بها هنايا، نعاود نخدم بها ونلقى شي حاجة أخرى. ملي غادي نلقى شي حاجة أخرى خصني نلقى شي حاجة مختلفة على هنايا باش نلقى ديك لا كونتراديكسيون. حيت نعاود نفكركم أنا كنقلب على اون كونتراديكسيون. مزيان عندي هنايا 2 est égal à P au carré sur Q au carré. مزيان إذا هادي امبليكا شنو؟ امبليك بلي راه 2 Q au carré est égal à P au carré. مزيان ولكن لاحظوا هنايا هاد بي هادي ماشي لقيناها هنا، لقينا بلي راه بي سور 2 est égal à بي بريم. يعني حيتاش هنا نقدروا نكملوا نقولوا بلي راه اذا بي دي جوج الجهه الاخرى غادي تولي تاكل بي 2 بي بريم. اذا هاد بي هادي كتساوي 2 بي بريم. اذا نشدها نعوضها هنايا امبليك 2 كيو او كاري est égal à 2 بي بريم لو تو او كاري. امبليك هادي عاوتاني نعاود نكتبها 2 كيو او كاري 2 او كاري هي 4 وهنا بي بريم او كاري هي اللي غتبقى لي. مزيان اذا انايا غادي نزيد بعدا واحد لامبليكاسيون. نزيد امبليك هنا عندي جوج وهنا عندي 4. هاد 4 راها هي جوج فوا جوج. اذا نقدر نسامبليفي واحد جوج مع واحد جوج غادي تولي عندي q au carré est égal à 2 p prime au carré. مزيان هادي عاوتاني راها بيغ. اذا هادي بالسيف عليها حتى هي غادي تكون بيغ حيت هادي ايكال هادي بيغ غتكون كتساوي واحد الحاجه بيغ. مادام ان امبليك q au carré est بيغ. امبليك شنو؟ امبليك بلي راه 2 ديفيز مادام انها بيغ راه جوج كتقسمها ديفيز q au carré امبليك 2 ديفيز q. مادام انه 2 ديفيز q لقينا هاد الريزولتا هذا 2 ديفيز q. وفايت لينا شنو؟ فايت لينا لقينا بلي راه 2 ديفيز بي. اش كتلاحظوا هنايا؟ بلي راه العدد جوج كيقسم q وبلي العدد جوج كيقسم بي. وحنا شنو كنا قلنا راه بلي راه P et Q ils sont premiers entre eux. إذا هنا كاين واحد التناقض une contradiction. هنا لقينا بلي راه جوج كيقسم Q وجوج كيقسم P الوغ كو حنا في الاول عندنا P et Q هما اولين فيما بينهم، وهنايا لقينا بلي راه عندنا واحد القاسم مشترك ما بين P و Q مختلف على واحد. إذا P et Q ils ne sont pas premiers entre eux. إذا نكتبها هنايا باش يفهمني البروف. on a 2 divise à la fois P et Q. Donc P et Q ne sont pas premiers entre eux. هنايا فين كاينه لا كونتراديكسيون ولا تقدر تكتب ابسورد اللي بغيتي. مزيان ملي داكشي اللي سوبوزيناه لقينا فيه اون كونتراديكسيون دونك داكشي اللي سوبوزيناه راه غلط. مادام انه غلط راه لو كونترير ديالو هو اللي صحيح. لو كونترير ديال racine de 2 appartient à Q هي racine de 2 n'appartient pas à Q. Alors racine de 2 n'appartient pas à Q. نتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم.